السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنىو هذا الفيديو يلقاكم في أحسن صحة وعافية. تتم الموضوع اللي درت الصباح داك الفيديو اللي بينت لكم فيه الوقائع ديال ديك الحادثة. راه خليت الفيديو في الصباح لحتو وقلت لكم ضامنوا مع ديك العائلة ديال ديك الدرية اللي ماتت. إيطالي تيدوز بواحد السرعة جنونية ديال 130 كيلومتر بالساعة وتيقتل واحد الطفلة مغربية الله يرحمها وتيهرب. لحسن الحظ الجيران والإيطاليين وكذلك الإذاعة والصحافة الإيطالية راه دارت واحد الحملة كبيرة ولا دخلتوا المواقع. يكفي أنكم تكتبوا بيمبا وتشيزا وأبريشيا وغتشوفوا شحال ديال الفيديوهات وشحال ديال التصاريح ديال يعني الصحافة دارت واحد بقى فيهم الحال. الجيران تيبكيو، راه خليتهم في الفيديو الصباح الجيران الإيطاليين تيبكيو بقى فيهم الحال. قال لك احنا ما بغيناش انه يدير بحال ما هكاك، حنا قال لك درنا سينيالاسيوني شحال من مره على هذا الطريق انهم تيدوزوا فيها بسرعه جنونيه، ولاني قال لك المشكل دابا وقع ما كانش عليه هرب. وقال لك حنا راه شدينا بالكاميرا وبينوا الكاميرا في الفيديو. الشيء اللي خلاه هو مع 3:30 ديال العشيه يسلم هو راسو. السيد مشى سلم راسو في العشيه ودابا راه هو داروا ليه لاريستو دوميتشيالي. ها هي كما كاتبناها بيمبا وتشيزا ابريشيا ارستاتو اي الدوميتشيالي اي البيراتا دالا سترادا. هانتوما كما تشوفوا هنايا كما هو لقى القضيه كان راكب على ديك الشيفروليت. تزير بزاف تزير، يعني الناس عرفوا الطوموبيل وشافوه في الكاميرا وداكشي وبداو تيقلبوا عليه البوليس. هو تزير يعني البوليس يقلب عليه ومشى عندهم قال لهم سمحوا لي راه انا اللي ضربت ديك الدريه وان القانون راه غادي ياخذ المجرى ديالو. ووجهوا ليه التهمه انه ما وقفش باش يدير يعاونهم، يعني راه خاصو كان اللي يوقف، يعني يقدر يكون يعاون يعني يدير السيكوريتي، يعني خاصو يعاونهم، يعني خاصو يبقى ديك الدريه يشوف كانوا محتاجين شي حاجه. هو ما وقفش هرب. كما تتشوف هنا قال لك استاتورا جونتو لافوكاتو دو فيتشو لي بريما لي chiudersi il silenzio ha risposto alla domanda della Cristina Bomba اللي mostrati alla video di drammatico. يعني راه تصوروا، يعني هذيك الجريمه اللي دار هو راها تصورات تتشوف باش يعني ما خلاش ليه هذاك الفيديو اللي صوروه الجيران ايطاليين تضامنوا مع عائله مغربيه وقدموا فيديو ديال الريجستراسيون. تنشكروهم من هاد البلاصه، لانه كون ما هذاك الفيديو تا غادي يقول لك انا لوصو، تا واحد غادي يقول لك ما نعرفش. واني الحمد لله يعني ناس ماشي عنصريين تضامنوا مع العائله المغربيه وجبدوا هذاك الفيديو وقالوا لهم ها هو السجن صورناه فاش داز قبل ما يضرب الدريه داز 130 كيلومتر في الساعه. ندوزو الموضوع اخر وهو البؤرات ديال الفوكالايو اللي لقاوهم ديال فيروس كورونا اللي لقاوهم في الشمال، ودابا راه غادي يرجعوا كما تيقول زايا بانه غادي يرجعوا الايزولامنتي 14 جورني وغتفرض على سترانياري اي واحد جاي من المنطقه خارج تشينغن. كما تتشوفوا في هذا الموضوع كما تتشوفوا في العنوان هنا في الجريده ديال اسبريس اش تقول بانه بلجيكا غادي تبقي الحدود ديالها مغلقه امام الفرين من المغرب، امام الصمت ديال الحكومه المغربيه. ما قالت لا لا كاينه ما كايناش، ما قالت حتى حاجه لحد الان، عاطيها غير الصمت. بلجيكا تتلقى راسها كمثل الدول الاخرين، المانيا ايطاليا اسبانيا، وغادي يبداو بالواحد يلقى المغرب غادي بحال ما كون غيبداو يتسلوا بالواحد. اش تيقول الخبر؟ تيقول ان بلجيكا غتبقى ساده الحدود قدام كل شيء لانهم غير امنين من كورونا، لان واحد المعهد في المانيا تيقول بانه المغرب تيشك في يعني مشكوك في ديك النتائج اللي تيعطي. كاين واحد المعهد في المانيا صنف المغرب من الدول الغير امنه، يعني المانيا من الاول وبصفه قطعيه تتقول لك السياحه من المغرب ما غتجيش. ماشي المعنى انه المواطنين اللي هما عندهم الاقامه، اللي عنده الاقامه راه غادي يجي وغتكون شروط بحال ايطاليا دارت لهم الحجر الصحي 14 يوم. نبقاو مع هذا الخبر. قال لك هنا بان بريكسيل عنات انها غادي تبقى ساده الحدود قدام هذيك الدول 15 اللي قال الاتحاد الاوروبي بانها امنه.
يعني تهضر هنايا على الجزائر، استراليا، كندا، اليابان، الجبل الاسود، المغرب، نيوزيلندا، رواندا، صربيا، كوريا الجنوبيه، تايلاند، تونس، الاراغواي. يعني هو قال هنا، قال لك ما غنحل لنا حتى على شي واحد في هذا الشيء، لانه اليوم كان واحد الاجتماع، ماشي اليوم، البارح، واحد الاجتماع ديال مجلس الامن البلجيكي، وتوصلوا لهذا القرار لانهم عندهم واحد التخوف، وتخوف كبير من الرجوع ديال فيروس كورونا، لانه بداو تيبانوا مناطق يعني فيها الاوبئه، يعني مناطق كبيره، على مثال المغرب، باش يلقاو في وزين في مدينه فيه 600 عامله 570 يلقاو كلها ايجابيه الفيروس كورونا، وفين هما المخالطين؟ يعني غنهضروا على واحد 5000 ولا 6000 ديال المخالطين. الا كانت هاد الدوله تدير كل نهار، يعني باش غادي دير مستشفيات ميدانيه، لا مخلي سبيطار بوحدو، سبيطار بوحدو غادي يقدر يدير 200 تحليله في النهار، 200 تحليله باش يديروا 200 وتبقى تسنى فينا 6000 ولا 5000، وغادي ديك 6000 غتبقى دير اتصال مع ناس اخرين، تخالط ناس اخرين، يعني راه غنولاو في واحد، يعني الدائره غادي تزيد تكبر بزاف، غادي نوصلوا لان مدينه على قدها غادي يعادوا بعضياتهم. مع اللي خاصهم يديروا، الحكومه خاصها دير واحد، يعني نقولوا تصيفطوا وحده ولا جوجات مستشفيات ميدانيه يديروا التحاليل، المخالطين يهزوا بنادم يديروا ليه العزل على باش ما يتعاداش بنادم. فاش تشوف دوله كبروكسل تتشوف انه كاين واحد فوكولايو، اي منطقه اوبئه، واحد الحكومه ما دايراش جهد وعاطيها للسكات من الفوق، غتشوف تتعيا، غتقول لك انا اش غندير؟ ما نجيوش المشاكل، غنسد على كل شيء. بالنسبه للناس اللي عندهم برميس سيجورن او بطائق الاقامه البلجيكيه، راهم يقدروا يمشيو للدوله ديالهم. كما تتعرفوا بلجيكا حتى هي راه دارت رحلات استثنائيه، وخليت في واحد الفيديو الرقم ديال القنصليه البلجيكيه تتصل به، وهي تتعطيك واحد الاتصال مع واحد الشركه ديال فلاي، وتيديروا رحلات استثنائيه مره وراهم تيديو الناس. نمشيو لخبر اخر. كما تتشوفوا الاخوان مكتوب هنايا، قال لك كورونا فيروس فينيتو تورنا لوبليغو ديزولامنتي فيدوتشاريو، يعني الواحد خاصو يمشي يعني بكل اريحيه يمشي يدير الحجر الصحي. كي تيقول هنا الغوفرناتوري زايا قال لك راني اش قال لنا سبيغاتو ان سوجيتو بوزيتيفو va in giro c'è l'arresto e poi il carcere speranza tamponi per arrivi da paesi extra Schengen. اش قال هنايا؟ قال لك لقى شي واحد من هذوك الناس اللي لقاه اللي داروا ليه التحليله ولقوه بوزيتيفو ولقوه تيدور، غادي يمشي ديريكت للحبس، ومن بعد قال لك راه غادي يمشي للحبس وغندعيوه، لانه واش قال في الاخر؟ قال لك راه اي واحد غادي يدخل من شي بايسي اكسترا شينغن المنطقه ديال فينيتو ما غاديش يتسناو تيدير الحجر الصحي ويعرفوا واش مريض ولا ماشي مريض. قال لك غادي يجي، غادي كي يدخل اليوم غادي نديروا ليه التحليله نعرفوا واش مريض ولا ماشي مريض. يعني على الاقل غادي يخلوك مرتاح ملي غتجي من المغرب ولا تجي من شي دوله اخرى، غادي يديروا لك التحليله، غادي يقولوا لك راه ما فيكش كورونا، ولكن احتياطيا لا تكون ما دارش فيك العلامات غادي دير واحد ليزولامينتو ديال 14 ديتشي جورني. كما تتشوفوا انتم تشوفوا مكتوب هنا، قال لك في سالوبليغو ديزولامينتو فيدوتشاريو دي 14 ديتشي جورني. قال لك هنا ان كونتاتو الريسكيو كون سوجيتي بوزيتيفي الكورونا فيروس، يعني دائما انت الا شكيتي في راسك، يعني بحال الناس اللي جايين من اكسترا شينغن ما غيتيقوش يقولوا ليه راه حنايا حكا راه حنا، واخا تكتب لي حتى ديك الورقه اللي حنا راه خليت لكم الموضوع ديالها، هذيك راه ضروريه باش تدخل ايطاليا، راه ما كانش عندك راه ما يخلوكش تدخل، هذيك كونوا متاكدين ولا ضروريه دابا. غير هي راه اي واحد جا من بايسي شينغن غيعمر هذيك الورقه، وكذلك غادي يدخل غادي يديروا ليه التحليله، ومن غير التحليله غادي يعطيوه 14 يوم ديال الحجر الصحي، وغادي يبقى وراه الكونترول. لذلك نمره التليفون تكون صحيحه، تكونوا متاكدين اش من بلاصه غديروا فيها الحجر الصحي وتكتبوها صحيحه. وكما قلت لكم في فيديو قبل من هذا، قلت لكم راه المنطقه ديال لازيو واحد البلاصه جيت نابولي، يعني ماشي كامبانيا هذه تابعه لازيو يعني قريبه، داروا فيها لوبليغو باش غادي دوك البنغلاديش كاملين
داروا لهم دار بدار. واحد البلاطسيين تيقولوا لهم ديال البنغلاديشي، كاين فيهم البنغلاديش بزاف ديال العمارات بحال كازا بوبولاري، دار بدار واحد بواحد الطابيتو داروا لهم كلهم، داروا لهم التحليله ديال الكورونا فيروس. والحمد لله راه غدا نهار الثلاث قالوا مع 7 العشيه غادي ما تبقاش منطقه روسا، يعني راه غادي نطلقوها. ولكن راه اي واحد جاي من بنغلاديش، جاي من شي دوله اكسترا كومينيتا، راه من القدام كما دارت فينيتو الطاليان كامل راه غيديروا ليه التحليله واحد. يعني ما يكذبش ديك الورقه اللي عمر، الا كذب راهم غاديين يديروا معاه الاجراءات وغادي يولي في مشاكل. كان مريض وصح يقول لهم كنت مريض وصح وصحيت، ولن يجيب ورقه من داك السبيطار فين كان تيداوى بانه راه كان فيه المرض ودابا راه ولات عنده لانتي كوربي، يعني عنده مضادات ديال كورونا. هذيك حتى هي تقدر تعاونو ويقدروا ما يخليوش يدير ليزولامينتو، بالعكس يقدروا يقولوا ليه جي عندنا الا بغيتي تتبرع بواحد الماده من عنده بحال قلتي الصفائح، يقدروا يشوفوا يديروا منها ادويه ويتسمى دار شي حاجه زوينه لايطاليا. المهم اللي بغيت نوصي لكم، حاولوا باش تعمروا دوك الموديلات، راه خلينا لكم الروابط ديالهم باش ما ديروش مشاكل وما تكذبوش فيهم، وعولوا على هذا الشيء وحديوا راسكم، لانه المرض راه غالبا غادي يرجع. وكذلك راه ولات تظهر امراض اخرى دابا بحال داك الطاعون، واحد النوع ديال الطاعون حتى هو يتنقل بالتنفس، راه بدا في الشينوا عاوتاني، راهم ديكلاراو به منظمه الصحه العالميه. الوبائيه اليوم بالمغرب تنشوفوا عدد الاصابات 164، عدد الحالات ديال الشفاء 448، وعدد الوفيات فهم حالتين. نشوفوا توزيع هاد الحالات فين كاينين. كما تشوفوا جميع منطقه مراكش اسفي هي اللي فيها الحالات كثيره، يعني في هذيك البؤره ديال داك المعمل ديال تصبير السردين هي اللي باقيين تشوفوا في الحالات. دابا راهم قالوا كاينه فيها 53 حاله لقاوها جديده. منطقه طنجه كاين ديك البؤره ديال داك المعمل ديال السيارات 41 حاله. فاس مكناس 29 حاله. منطقه قلميم واد نون 13 حاله. العيون الساقيه الحمراء 10 حالات. الرباط سلا القنيطره 8 حالات. الدار البيضاء سطات 6 حالات. بني ملال خنيفره حالتين، والجهه الشرقيه حاله، وكذلك درعا تافلات. راه سجلت اليوم 208 اصابات. بالنسبه للشفاء 133 حاله شفاء، والوفيات هي 8 وفيات. الى هنا الموضوع ديالنا سالا، نتمنى نتلاقاو في موضوع اخر وشكرا.